في الحقيقة هذا السؤال عمر شي واحد ما سولو ليا، مع انني كنت كنتمناه دائما انني نتسال هذا السؤال. اول حاجة علاش؟ لانني انا تزدت في اليوم العالمي للمراة، l'anniversaire ديالي. ثاني حاجة هو انني انا كنتفايل بهذا الشهر، لان في بزاف الاعياد اللي كتكرم المراة وكتفتخر بها. donc هادو لاحظتوا انني كنت les événements اللي كنت كنظم كانوا كيكونوا بمناسبة عيد المراة. يعني صافي دائما exactement قلت لك السؤال كنت كنتمنى شحال من واحد يسولني. يعني حاولت انا دائما les événements اللي كندير، الافتتاحات اللي كنحل اي محل، لا منصوريه création لا منصوريه collection، كلها كتكون في شهر 3 في اليوم العالمي للمراة. تفائل بهذا الفعل. دابا نبدا على alors اغلبية كلشي كيعرف هدى علامي منصوريه création ب la haute couture. alors انا حاولت انني نخلي هذاك المنتوج au même temps فيه la touche marocaine، يعني الصانع التقليدي باليد، جوده عالية والثوب قماش ماشي غنقولوا جوده عالية ولكن كنقولوا يعني جوده مزيانه موسطه. وكنخدموا خدمة باليد، طراز رباطي باليد، زواق المعلم باليد، وبثمن رخيص. علاش؟ لان حاولنا اننا نحيدوا العملاء كيف ما كنقولوا ما بين ان المنتوج باش يوصل لهذاك الزبون كيدوز واحد المراحل كثيرة والثمن كل واحد كيزيد la marge ديالو. حنا حاولنا ان من ايد المعلم نفس الثمن كيمشي لايد الزبون، يعني جلابه بالزواق المعلم بالثوب كما كنقولوا كخيب زوين qualité غزاله ولا بالطراز الرباطي بليد كتبقى ب 1300 درهم. اغلبية كيسولنا ديال هاد 1300 واش تاع الثوب تاع الزواق المعلم، كتجيهم شوية bizarre. Mais d'après l'expérience كيف ما كتعرفوا راه ça fait des années، حاولت اني استفدت من هذه التجربة ديالي وحاولت انني باش نهبط الثمن. عندنا جليلبات ب 350 درهم fait à la main بالراندا وب la peinture بال perlage، يعني شي حاجة اللي ما كتدخلش العقل. كيقول او 350 درهم تاع الثمن ديالاش، واش تاع الثوب واش تاع فهمتي. Mais حنا حاولنا اننا نحافظوا على la qualité كما قلت لك والثمن نقصوه. نقدروا نشوفوا. شوف حنا في رمضان زعما الحمد لله هو الناس كيثيقوا فينا بزاف وكيثيقوا في الاسم ديالي، كيقولوا ما يمكنش هدى علامي غدير شي حاجة اللي غتكون الجودة ديالها. الحمد لله كنحلوا حتى من ورا الفطور، لدرجة كنلقاو الناس كيتسناونا عند الباب باش غنجيو نحلوا. حنا داك العام راه سدينا قبل من رمضان العيد، سدينا ما بقاش عندنا stock سالا. علاش؟ لان الناس كيقولوا كيفاش كنلقاو جلابه بهذا الثمن. في الاول كاين اللي كيجي غير يبغي يعرف، mais فاش كيجي يعرف كيشري. Alors هذا المحل هو جا شوف معروفة البوسطه تاع بيرانزاران، وبوسطه بيرانزاران حنا جينا وراها، يعني la rue اللي ورا البوسطه بيرانزاران غتبان لهم منصوريه collection، يعني باين المحل. بالنسبة للرقم الناس اللي متبعيني sur انستغرام c'est هدى علامي منصوريه création، او انهم يديروا منصوريه collection، او انهم يتواصلوا معايا عبر الواتساب 06 61 63 92 65. ومرحبا بكم ورمضان مبارك سعيد.